أنا مين؟ أنا روبير عادل. أنا بقى لي في البورصة سنتين ونُص. إيه اللي خلّاني أبدأ في البورصة أو أبتدي أدخل البورصة؟ بدأت عشان زي أي حد طبيعي، أحداث كتيرة عمّالة تحصل حوالينا، التضخُّم وخفض قيمة العملة وحروب وأخبار سياسية كتير بتحصل، وده بيسبب already بشكل أو بآخر تأثير على العملة. طيب الحل إيه؟ الحل إنّك تشوف حاجة تعمل نمو في الدخل بتاعك بشكل أو بآخر. طيب ليه باقدّم لكم المحتوى اللي أنا باقدّمه؟ لإن أنا لمّا ابتديت أصلًا كنت تايه بالضبط، بالضبط زي ما الناس بتتكلّم. تايه بمعنى إيه؟ باسأل الناس على الجروبات وعلى فيسبوك وعلى إنستجرام، يا جماعة طَب إحنا بنختار الأسهم بناءً على إيه أو بنشتري بناءً على إيه في البورصة؟ طَب يعني إيه سهم؟ طَب أنا اشتريت دلوقتي بس كل الأسهم عندي بالأحمر أو كل الأسهم عندي فيها مشاكل. فقولوا لي أقدر أعمل إيه دلوقتي أو إيه الخطوة اللي أنا محتاج أعملها، وهكذا لحد ما آمم لقيت إن أنا في بقى أسهم ابتدت تطلع بالأخضر، يعني في مكسب. طيب لأ، أنا محتاج بقى أعرف أكتر ومحتاج أشوف كل الكلام ده. طيب الخطوة اللي بعد كده مين الناس اللي أنا هاقدر أساعدها، أو مين الناس اللي أنا هاقدر أكون بsupport ليها، بادعمها. الشخص اللي لسه بيبتدي سواء ابتدى على المنصة زي منصة صندر مثلًا، وهنتكلم برضه عن منصة صندر في مرة. هو عايز يبدأ استثمار ومش عارف يبدأ منين، أو هو already نزّل الapplication وعمل account بس مش عارف ياخد الخطوة، أو مش عارف التفاصيل بتاعة البيع والشرا. ولكن في شروط للشخص اللي أنا هاساعده. شروط بمعنى إيه؟ يعني مش تضييق على الناس أو مش إن أنا عايز أضايقكم، ولكن في كريتيريا معيّنة أو طريقة معيّنة أنا باشتغل بيها، اللي هي أنا باشتغل على استثمارات متوسطة أو طويلة. بمعنى إن أنا أقل حد هيبقى معايا أو هيبقى محتاج منّي support يحتفظ بالأسهم لمدة ما تقلّش عن 6 شهور لسنة. ليه باقول 6 شهور لسنة؟ علشان يحس بتأثير. ما ينفعش إنه يبقى بيشتري السهم النهارده وبكرة يكون بيبيع السهم. ده مش استثمار، ودي تحت بند المضاربة، وهنتكلم برضه فيها يعني. طيب مين تاني هاقدر أساعده؟ حد عايز يعرف أكتر عن الوعي المالي،